سلام، مرحبا بكم عند صبرينا. نتمنى انكم كامل تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم حلوة الطابع. كامل البيوت الجزائرية يعملوها، سواء في الأفراح أو في الأيام العادية، يحبها الكبير والصغير. كنت déjà عاملة الوصفة في الفيديوهات الأولى نتاع القناة، والوصفة نتاع اليوم هي بمقادير أخرى. تابعوا معايا شوفوا المقادير. راح نستعمل 4 بيض، راح نستعمل أيضا كأس من الزيت، نفس الكأس من السكر، راح نستعمل أيضا نصف كأس من المايزينا، ملعقتين من حليب البودرة، ملعقة من صغيرة من الفانيليا، وكيس ونصف من الخميرة الكيميائية، بلا ما ننسو الفرينة bien sûr. نغربلوها ونوجدوها ونخلوها على جهة. هنايا راح نكسرو البيض ونضيفولو السكر، نخدموه مليح مع السكر يعني حتى يذوب لنا كامل هذاك السكر، عاد ونضيفولو الزيت. بالنسبة للسكر انا دائما في جميع الوصفات يعني كينا ندي هذيك la mesure، c'est-à-dire لا كان كاس تاع سكر راني نوزن هذاك الكاس تاع السكر، لكن ما نوضعهش كامل، يعني دائما نحاول نقلل من السكر. هنايا بعد ما ندوب كامل هذاك السكر في البيض نضيف له الزيت، une cuillère à café de vanille يعني ملعقة قهوة من الفانيليا، ونضيف له 2 ملاعق اكل نتاع حليب غبرة، يعني اللي ما عندهاش تقدر تستغنى عليه، لكن انا دائما نستعمل الحليب الغبرة في الحلويات الجافه. نضيف له ايضا نصف كأس من المايزينا. نخلط جميع المكونات مع بعض مليح très bien. يعني هنايا تقدري تستعملي يديك كما تقدري تستعملي un fouet. وبعد ذلك نضيف الفرينة اللي تكون مغربله، بلا ما ننسى كيس ونصف من الخميره الكيميائية. راح نخليكم تشاهدوا جميع الخطوات بالفيديو. دائما كما والفتوا معايا. انا déjà راني عامله يعني وصفه نتاع هاد الحلوى، لكن بمقادير اخرى راني دايرتها في بداية القناة، يعني من بديت القناة درت وصفه تاع الطونو تاني كينا تجي تهبل، لكن هذه وصفه فيها مقادير واحد اخرين زيادة يعني اضافيين، اللي هي المايزينا وحليب الغبر. دائما باش يجيكم الحلوى تاعكم bombée toujours نستعملوا l'astuce نتاع un sachet، ولا كما انا هنايا راني مستعملة papier film فوق العجينة من نحب نقطع باش تخرج لي الحلوى bombée. تاني كاينه في الوصفة الاولى نتاع هاد الحلوى راني مستعملة فيها الزبدة والزيت، اما حلوة الطابع نتاع اليوم استعملت فيها فقط الزيت. donc اللي تحب الحلوى هذه بالزبده راح تلقى الوصفة، واللي تحبها ايضا بالزيت. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay.